السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بالمشاهدين الاوفياء. كنتمنى دائما تكونوا على خير وبخير وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. اليوم كيف ما كتشوفوا معايا اخواتي، اليوم غادي نحضروا مع بعض واحد الحرشه اللي كتجي اكثر من رائعة، كذلك اقتصادية. مهم غادي نكملوا ان شاء الله الفيديو السابق كيف وعدتكم. غادي نحضر معكم ان شاء الله هذه الحرشه هذه بكل التفاصيل ديالها وكذلك جميع الاسرار، صراحة اللي غادي تعجبكم ان شاء الله وغادي تولي ان شاء الله معتمدة عندكم. والصراحة كيف قلت لكم راها اقتصادية بزاف بزاف، يعني بدون تكاليف، يعني غتاكلي حتى تشبعي. المهم ما نطولش عليكم الفيديو اكثر، ما تنساونيش اخواتي غير من les likes ديالكم وتعاليقكم الزوينة دائما اللي كتشجعني، وكذلك ال partage مع الاهل والاصدقاء ديالكم باش تعم الفائدة ان شاء الله. ونبداو الفيديو ديالنا دائما بالصلاة والسلام على حبيبنا محمد، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ونبداو على بركة الله. بالنسبة للمكونات عندي هنا 4 ديال الكيسان د السميده البيضاء. كنذكركم اخواتي يعني هذه السميده البيضاء ماشي السميده الصفراء. هذه الصراحة كتاخذوها من عند البقال ديالكم هكا غير ب5 دراهم الكيلو، صراحة رخيصة بزاف وزوينه، صراحة كتجي واحد الحرشه ما نقولكمش عليها. المهم غادي نزيد هنايا واحد شوية ديال الملحة، دائما الملحة كتبقى دائما على حسب الذوق ديالكم. هنا نص كاس ديال زيت المائدة، وكذلك غادي نضيف معلقه ديال العسل. فالدور ديال هاد العسل هادي اخواتي صراحة كيحمر لينا هادي الحرشه ديالنا من جوج ديال الجوايه، كيجيبهم لنا مقادين. غادي نضيف كذلك واحد الثمن هكا ديال معلقه ديال الخماره حمراء، يعني ما نكثروش منها باش ما تجيناش هكا هشيشه بزاف، يعني كتفرتت كلها غير بوحديتها صافي. المهم هادو هما المكونات كيف ما كتشوفوا معايا. المهم غادي ناخذ وغادي نبسس هاد العناصر مزيان. المهم هاد الزيت هادي تدخل ليا في هاد السميده هادي، يعني تشرب ليا هاد الزيت هادي. والا كانت هكا الصراحة عندكم هكا زيت الزيتون ممكن ديروا نص ديال الكاس ديال زيت الزيتون وتستغناو على زيت المائدة. المهم لكم الاختيار، حتى بزيت الزيتون صراحة كتجيب واحد المذاق اللي رائع بزاف بزاف. مهم دابا غادي نستمر يعني حتى غادي نخلط مزيان مزيان كيف كتشوفوا معايا، وغادي نزيد الماء. هنا الماء ما سخنتو ما حتى شي حاجة، غير الماء الروبيني عادي بارد، واخا يكون الحال بارد ما كنسخن لا ما لا حتى شي حاجة. المهم كيف كتشوفوا معايا ضفت الكاس الاولي، وهنا غادي نبقى نضيف يعني في الكاس الثاني، ما غاديش نعمرو ما غاديش نكبو كامل. المهم درت غير نص كاس. المهم دائما كتخلطوا وانتم كتشوفوا. المهم دائما كنقول لكم عينكم ميزانكم، دائما في الفيديوهات ديالي كنقول هاد الطريقة هذه. المهم انا هنا اكتفيت غير بكاس ونص. هنا غادي نخلي الخليط ديالنا حتى كيوقف لينا واحد شوية. وبالنسبة للمقيله هنا راني دهنتها انا غير بالزيت، زيت المائدة يعني، وما درت لها لا سميده لا حتى شي حاجة. فاش كديروا داك السميده كتحرق لكم هكا من تحت. المهم انا هذه هي الطريقة ديالي وما كتلصق ما حتى شي حاجة. المقيله اخواتي راني ما سخنتها ما حتى شي حاجة. المهم غير باش كنعطيكم انا الطريقة ديالي، هذه هي الطريقة ديالي الصراحة، وكتجي واحد الحرشه ما نقولكمش عليها الصراحة. الناس اللي كياكلوها عندي والناس اللي كيجيو كيشوفوها عندي صراحة كيقولوا لي واش هاد الحرشه هذه خديتيها من الزنقة، ولكن الناس اللي كيشوفوني يعني في الكوزينة راني كنصوبها كيتاكدوا بلي انا اللي صوبتها، يعني راه كتجي بحال ديال المحلات بحال ديال الزنقة، وكتجي صراحة مذاق اللي رائع. المهم كيف ما كتشوفوا معايا كندقها هكا مزيان هكا من الجوانب، وكنحاولوا يعني ما نطبعوش الاصابع ديالنا في هذه في الحرشه ديالنا. وصافي هنا غادي ناخذ واحد المعلقة وغادي نقد هاد الجوانب ديالها من الجناب بحال هكا، بحال الطريقة هذه كاملة متساوية. وعاد غادي نعاود نكمل يعني نقد لها الجوانب لان كيكونوا هكا شوية غلاضين، غادي نقدهم حتى غادي يجيونا هكا رقاقين. يعني انا ما كتعجبنيش هكا الحرشه غليظة او لا، المهم رقيقه بزاف، كتعجبني صراحة moyenne، كتجي صراحة زوينة بزاف. المهم كيف ما كتلاحظوا معايا، المهم غادي نزيد يعني شوية ديال هذا السميده البيضاء اللي عندي النيت، غادي ندردرها هكا من الفوق. اولا ديروا السميده الصفراء من الفوق، مهم ماشي مشكل. وصافي وغادي نديروا المقله ديالنا على البوطه. وهانتوما معايا كيف ما كتلاحظوا معايا هنا كيف ما كتشوفوا، يعني من بعد ما كتبقى كطيب يعني كدير ديك الفقاعات او دوك البويقات من في الوسط وفي الجنب هكا. كناخذوا واحد ال fourchette وكنبقاو نتقبوها باش كتنفس لينا وما كتنفخش لينا. صافي وغادي نخليوها غادي نديرها هكا بالجنب وغادي نبقى نقلب المقله. كيف كتلاحظوا معايا غادي نبقى نجيب الدورة حتى غادي طيب ليا كاملة ويجي الطياب ديالها موحد، وانا كنقلب المهم حتى كنجيب الدورة كيف قلت لكم. صراحة هنا راني كنزرب شوية الفيديو، لان الا خليت الفيديو راه غيجيكم طويل بزاف. المهم صافي، المهم هنايا كتاخذوا هكا وكتحرك لكم بكل سهولة، يعني كيف قلت لكم ما كندير لا سميده من تحت ولا حتى شي حاجة. صافي المهم هنايا فاش كطيب معنا يعني كنحسوا بها انها راه طابت. وهنايا واحد كيطلعوا لينا واحد الفقاعات هكا صغيورين في الوجه ديال الحرشه. كناخذوا هاد المقيله هادي وكنسطحوا هاد الفقاعات هادو وكيتسطحوا لينا، يعني باش كتجينا يعني فاش كنقلبوها كيجي الوجه ديالها الصراحة مسطح وكيجينا محمر كله. هنا كيف ما كتشوفوا معايا اخواتي، هنا غادي نقلب معكم الحرشه يعني معاكم كيف كتلاحظوا معايا، واخا ما بايناش مزيان ولكن المهم ها نتوما معايا. كي كتشوفوا معايا صراحة الحرشه ديالنا، شوفوا معايا ما شاء الله كيفاش جات. المهم راني كنشكر راسي براسي. المهم هنا كيف كتلاحظوا معايا، المهم انا راه كتعجبني الصراحة محمرة شوية على هذا الشيء. المهم غادي نزيد ليها واحد شوية في هاد البليصه هذه كيف كتلاحظوا معايا. وكيف كتلاحظوا معايا الصراحة كناخذ مرة اخرى هاد المقيله هذه او هاد الصينية هذه وكنعاود نبسطها وصافي. وكنشوفوا معايا الطريقة اللي كنصوب بها هاد الحرشه هذه. كنخلي المقله كيف ما هي يعني في البلاصة ديالها، وكنقلب غير الحرشه بهاد الطريقة هذه، وانا كندورها حتى كنجيب الدورة كاملة. يعني ما كندورش دابا المقله باش يعني الا دورتوا المقله كتكون الجهة الاخرى باردة وما كتحمر لكمش الحرشه من بعد واحد المدة. اما هكا يعني راه دغيا ما كتاخذ لكمش واحد الوقت، وبطبيعة الحال العافية ما تكونش هكا مجهده بزاف وما تكونش يعني ناقصه شميعه. مهم moyen باش ما تجيكمش يعني ما تحرقش لكم الا كانت العافية مجهده، وبطبيعة الحال الا كانت عافية مهيله ما غاديش طيب لكم على واحد المدة. صافي هنا كيف ما كتلاحظوا معايا قلبتها معاكم وشوفوا معايا رديتها الجهة الاخرى كيف قلت لكم. خصني واحد شوية باش كتعجبني الصراحة محمرة، ولا بغيتو تخليوها غير بداك القياس راه كتجي زوينة. مهم كيف ما كتلاحظوا معايا، وقولوا لي اخواتي، والله قولوا لي يا البنات، شهدوا معايا وقولوا لي صراحة كي جاتكم الحرشه ديالي بلا مجاملة. كيف كتلاحظوا معايا الصراحة واحد الحرشه اللي رائعة وواحد الريحة صراحة ما نقولكمش عليها. المهم نتمنى انكم تجربوها. وهاد المقيله هذه الا كتشوفوها الصراحة راه مقلة عندي كبيرة ماشي صغيرة. المهم هاد القياس هذه ديال هاد السميده هذه ديال كيلو ديال السميده البنات كيخرج ليا هاد الثمن ديال هاد المقيله، وكيخرج لي الثمن ديال واحد المقيله عاود صغر منها واحد شوية. المهم كيجيني هو هذاك. المهم هنايا غادي نفرق معكم واحد الطريف وغادي تشوفوا الصراحة السمك ديال الحرشه ديالنا صراحة ما كتجيش غليظة كيف قلت لكم وما كتجيش رقيقه. المهم هذه هي الحرشه ديالنا وكيف كتجي هي هذه. غادي نفرقها معكم وغادي نقدها معكم وصافي. هادشي اللي كاين اخواتي. المهم نتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم ونتمنى انكم استفدتوا منه ولو غير شوية. هنا راه كيف كتلاحظوا معايا راني درت الطروفه قدام قداش. صافي المهم هذه هي الطبيله ديالنا المتواضعة اللي شاركت معكم. نتمنى ان الفيديو ديال اليوم كيف قلت لكم يعجبكم، ونتمنى انكم تشجعوني ب les likes ديالكم وتعاليقكم الزوينة دائما اللي كتشجعني. كنشكركم بزاف بزاف على حسن المتابعة ديالكم، لهلا يخطيكم عليا، وكذلك الناس اللي كيبارطاجيو لي شكرا لكم جزيل الشكر. المهم هنا كيتسالى الفيديو ديالنا، نودعكم في امان الله وحفظه، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.